مرحبا بكم مشاهدينا الكرام في حلقة جديدة من برنامج نشرة تيفي. نستضيف اليوم رئيس الحكومة السابق وأمين عام حزب العدالة والتنمية الحالي الأستاذ عبد الإله بن كيران. غادي نرجع عندكم من بعد هذا الروبورتاج إن شاء الله. البطاطا كانت كتباع بدرهم و50 ولات كتباع بدرهم و30. البصله كانت بجوج ديال الدراهم و30 باقيه بجوج ديال الدراهم و30. ممي مطيشه كانت ب50 ريال ولات ب52 ريال. والكوكوط غنطيبوا بها ودنك. شويه الاحترام، شويه غير شويه. نعاود لكم واحد النكته حامضه شي شويه. ولكن دابا راه ما غنبقاش قال لك شي واحد مشى لهذاك ماترنيتي وكتب اي باترنيتي وقال لهم نوزي سوم كوميم بور كيلكو شوز. مزيان اللي ما فهمتيوهاش دابا حتى الليل. الأستاذ عبد الإله بن كيران، مرحبا بك. اهلا وسهلا ورحمه الله. ندخلوا إلى سمحتي مباشرة في صلب الموضوع. ما هو تقييمكم لحصيلة ولايتين حكوميتين متتاليتين لحزب العدالة والتنمية؟ 10/10. الحمد لله الحكومه ديالنا هي اللي جابت اكبر عدد ديال الحريات للمغاربه، فهمتيني ولا لا؟ ما فهمتكش سي بن كيران، ولكن يمكن تفصل لنا أكثر من هذا الشيء؟ سهله. حنا اللي حررنا اسعار المحروقات، حررنا قطاع الصحه، حررنا سعر الدرهم، وحررنا محاضر ضد الجمعيات والصحفيين المستقلين. هذا الانجاز ما عمر المغاربه كانوا كيحلموا به. ولكن السي عبد الإله بن كيران، كيفاش كتشرح النتائج الكارثيه اللي حصل عليها الحزب ديالكم خلال الانتخابات الماضيه 2021؟ نتائج الانتخابات الاخيره مشكوك فيها اصلا، فهمتيني ولا لا؟ كيفاش مشكوك فيها؟ عدد من التقارير كتقول باللي كان استعمال غير قانوني للمال زيادة على أن الجهة اللي مفروض أنها دير تحكيم ما قامتش بدورها وسمحت بعدد من التجاوزات. اجي بغيتي تقول باللي المؤسسه الملكيه فضلت احزاب اخرى أعوذ بالله أعوذ بالله، عاش الملك. بما انك ذكرتي الموضوع، نرجع الى سمحتي للحريات. بصفتكم امين عام لحزب عنده مرجعيه دينيه، بغينا نعرفوا شنو هو الموقف ديالكم من الافطار في رمضان، العلاقات خارج اطار الزواج، المثلية. حنا في حزب العدالة والتنمية ما عندنا حتى شي مشكل مع هاد الشيء اللي قلتي، بالعكس هاد الامور كتنطبق علينا وكنمارسوها. او الرجوع لا سي بن كيران، انت اش كتقول؟ معلوم حنا مع الافطار في رمضان بالحريره، نعم سيدي، والشباكيه والبغرير، فهمتيني ولا لا؟ فيما يخص العلاقات خارج اطار الزواج، فانا في الحكومه ديالي خلقت منصب وزير دوله مكلف بالعلاقات مع البرلمان. اخيرا، واخا هي امور ما كنبغيش نتكلم فيها، ولكن اللي ما كتعرفوش هو انه السي سعد الدين العثماني كان مثلي. كان مثلي؟ اييه كان مثلي ومثل جميع الاخوان في الحزب. حلو في كرموس. كنتوا رفعتوا في ولايتكم الحكوميه شعار محاربه الفساد، ولكن في نفس الفترة ظهرت شي فضائح مالية كبيرة تسبوا فيها حتى وزراء من الحكومة ديالكم، ما اتخذ ضدهم حتى قرار. اش كتقول في هذا التناقض؟ فين بالك التناقض؟ فين بالك التناقض؟ والرجوع دعيتوا محاربة الفساد وفي الأخير بديتوا كتغطيو عليه. ها لا، وقع سوء تفاهم كبير. حنا كان شعار ديالنا محاربة الفساد، أي باللغة العربية المظهر، وداك الشيء اللي درنا فور دخولنا للحكومة. إذ حاربنا الذوق السيء في الملابس، ولينا كنلبسو كرافطات، كرتنا اللحية ودرنا ديتاتخاج للسنان. اش بغيتو اكثر من هادشي؟ فعلا الله يحد الباس. ممكن تكلم لنا السي عبد الإله بن كيران على تجربتكم السياسية مع رئيس الحكومة الحالي السي عزيز أخنوش في الوقت اللي كان في الحكومة ديالكم مع السي عبد الإله؟ اللي عرفت أنني غادي نولي رئيس الحكومة عقب انتخابات 2011، وضعوا شي إخوان فوق المكتب ديالي عدد من الملفات، من ضمنهم جوج ديال المخططات، المخطط ديال المغرب الأخضر والمغرب الأزرق. صراحة ما قريتش مضمون هاد الملفات، اكتفيت بتوزيع المشاريع انطلاقا من قراءة الصفحة الأولى. ايوا ايوا سيدي، هذيك الساعة تسألت مع نفسي،
شكون اللي في نفس الوقت خضر في هضرته وزرق في السياسة؟ الجواب كان واضح، ما لقاش حسن من السي عزيز أخنوش ودخلتو معايا في الحكومة. ودابا كيفاش كيجيك ملي ولا رئيس الحكومة؟ رغم كل اختلاف اللي عندي معاه السي عزيز أخنوش كيبقى عزيز وغالي، وبالخصوص غالي. غالي كتقصد ارتفاع الأسعار؟ هيا، وارتفاع نسبة التضخم، وبالخصوص تضخم الأنا اللي عند السي عزيز لدرجات ما رضيش يتكلم مع المغاربة اللي صوتوا عليه. من هذا المنبر كنوجه ليه رسالة: سي أخنوش، واخا كتدخل وتخرج في الهضرة وحتى واحد ما كيفهمك ملي كتكلم، على الأقل غير حاول، فهمتيني ولا لا؟ السي عبد الإله، واش ما كيظهرش ليك باللي واخا عنده ضعف في التواصل يقدر يكون عزيز أخنوش هو رجل المرحلة نظرا مثلا لخبرته كمستثمر في المجال الطاقي؟ ما نكذبوش على ريوسنا، هادشي صحيح، وعلى ما كيظهر لي رئيس حكومة عنده مشروع باش يحافظ على الأمن الطاقي للأسر المغاربة. ربي ما سمعنا بهذا. ايوا تبعني مزيان، مع غلاء الأسعار والتضخم اللي وصلنا ليه الأسر المغربية غتربح الحسقة، وكيف كنعرفوا جميع الحسقة فيها لي غاز، وإن شاء الله من هنا لقدام الأسر المغربية غتحقق الاكتفاء الذاتي في هذا المجال الطاقي. ايوا هادشي كيبشر عفوا بالخير. سي بن كيران، شكرا على الحضور. واش بغيتي تقول شي كلمة أخيرة؟ كلمة أخيرة، صافي. بهذا نصل مشاهدينا الكرام إلى نهاية هذه الحلقة ديال نشرة تيفي. شكرا على تتبعكم وإلى اللقاء. شغلتي على هاد الصاد؟ لا ما عرفتوش. دار كم شهور كان كيدير داكشي ديال السياسة وكان راجل مزيان. واللي كان كيقول فهمشيني ولا لا، اييه وفهمشي ولا لا. لا لا يوتيوب تدعية وتكررت اللحية، فهمتيني ولا لا؟ من مرسى من مين من سفينة من بالينا وبينا نغرق وخلينا وبق نحنو نغرق رق. وما تنسوش تشتركوا في القناة، تفعلوا الجرس وتتابعونا على جميع مواقع التواصل الاجتماعي.